دابا نهضروا على الوضع المالي في المغرب بطريقة بسيطة باش انت تعرف فين واقف. الدخل المتوسط حوالي 20 ألف درهم في الشهر، يعني نص العائلات كيدخلوا أكثر ونص أقل. إلا كتفكر باللي انت فوق المتوسط، صح، انت فوق النص، ولكن باقي ماشي غني بزاف، غير باقي عايش عادي. 25% الأعلى تقريبا 35 ألف درهم في الشهر. هنا كتولي عندك شوية راحة، كتقدر تدخر شوية الفلوس وكتحس براسك مرتاح أكثر. 10% الأعلى حوالي 60 ألف درهم شهريا. الحياة كتولي مريحة بزاف، كتقدر تستثمر في مشاريع والفلوس كتخدم عليك، ماشي انت اللي كتجري وراها. 5% الأعلى تقريبا 90 ألف درهم شهريا. الحياة كتولي مريحة بزاف، كتقدر تستثمر في مشاريع والفلوس كتخدم عليك، ماشي انت اللي كتجري وراها. 1% الأعلى تقريبا 180 ألف درهم في الشهر. هنا انت وصلتي للحرية المالية الحقيقية، الوقت والفلوس كاملين خدامين عليك وما كتفكرش في المصاريف اليومية.